اشح فيك ما ديت والو. C'est bon، حطبك ميشال في النص تاع دراهم en plus. بصح تستاهل تستاهل، نقول لك وعلاش، parce que ما حبيتش تشاورني، ما حبيتش تشاور بنت عمك، تقول ولا ربما ندي رايها، ها نحلبها، je sais pas انايا. دقا انت باش تكون على بالك، au lieu تعاود تبرونشيني مع ميشيل شما نافيغي دراهم ولا شما ندير، عاودتي وليتي شركة رجعوك وانا خليتيني هكا. شوف انا حاوزوك، شكون كان واقف معاك تماك؟ Bon كنت قاعد، mais شكون كان قاعد معاك؟ ميشيل. انا والله راه على بالي انا. انا كنت حبتك تدخل من la grande porte، mais malheureusement انت وجهك وجه les petites fenêtres. شحال عطاك دراهم؟ شحال؟ 4 4 ملايين. شحال دا هو؟ 40 مليون خباهم في جيبو. Ah oui، c'est comme ça، Datacom c'est des escrocs. ياك حبيبك انا هكا حياتي هكا، chômage، ما كان والو، ما كان خدمة ni والو، obligé يصيروا لي فايز هكا. غالب هاشتاغ ما كاش les épaules، كاش الكتاف. هاشتاغ طمع، oui. حقا واش هذاك السمير اللي درتو مع كريمة؟ Bon ما كان لا، déjà مخلطه، ما نزيديش كاع دخلي، خليها hors sujet كريمة، خليها hors sujet، parce que راني نغوفلي لها في ال compte انستغرام، راني نجيري فيه، نزيد لها في les abonnés، راني نشيع فيها bien، يتشيع. يجي هذيك اصلا عندها وجه ماشي تاع 200 abonnés، ماشي تاع 200 mille، ماشي تاع 500، تاع 1 million direct. وجه عندها فاجة، تروح دير les pubs باطل، تروح تاكل باطل. حابس حابس، انت حابس حابس، هاي تبروفيتي منك يا البوقوقو. واش حسبالك؟ عجبتها نتايا ولا زينك ولا زرق عينيك ولا؟ اسمع، حنا زعاقه c'est de famille خو سيش، voilà. عثمان عثمان عثمان، هاكاك بصباطك مليحة، بصباطك فوق البنكه، نوض. كل ما واحد يكون يلعب يجي عقليته هاشتاج ما كاش لعب. هاني نقول لك نوض، روح، عندي هضره معاك برا، نوض بركة ما تيبس في راسك، يلا ينسف عليك حنش ان شاء الله. هذه كاع تربيتك؟ كيما ربيتك انتيا. انا نمسك علي ما jamais. يا يما وليدي راه مريض. عثمان راني نهضر معاك، اسمعني مليح واش راح نقول لك. ما نسمعش اخباركم، ما نسمعش، عندي طبلة خير. اسمعني، عندك 5000 وليدي. فيها 5000؟ فيها. شوف، روح لل chambre تاع تيموشا، قولها اليوم نرقد هنا حتى يروح هذاك الصامت. الرهج هذا؟ هذاك الرهج. ما عنده والو في راسو. اذا هذا يا علاه تحصلي في الطفل؟ يهضري مع بنتك، هي اللي ولفته يخدم لها كل شيء، يهضري معاه direct. والله خايفة منه. انا نخاف؟ انا ما نخافش، انا نخاف هذيك الدنيا طوط بين الحيوط. سمعت؟ روح وليدي روح، ما تديرش على باباك كما قلت لك. ايه. ما تدخلش حتى تحوزو. انا نخاف. مطلوح يا زولتي. هاكاك وليدي. وانا حتى اليوم باش ربطت الخيوطه ما بيناتهم ودرت la connexion، bonne connexion خويا، باش عرفت بلي ماريا l'ex تاع مسيو امين. إيه، واش بيك انت؟ وما بيناتهم مشاكل كبار تاع دراهم. طيب واش حبيت نقول لك حاجة. وجاب لي ربي، جاب لي ربي كاميليا عندها des affaires، de grosses affaires، attention، مع ماريا وعبله مرت عم امين، voilà سمعنا. طيموشه حبيت نهضر لك حاجة. تما هكا كاميليا directe la مولاكا الحط à droite à gauche. بصح نقولك عندها الحق، انا مانيش contre personnellement، parce que علاه هباك الزين يدوموندي دراهم، هي شغل من الضروريات تاع الدراهم، ما normal. طيموشه حبيت نقول لك حاجة، تقلقت. واش بيك؟ واش تحق؟ شوف شوف، اخرجي مولود باش نرقد. يا علاه انت مالف ترقد هنا وترقد دوكا؟ واش تحق؟ دوك نعطيها لك direct. الزربي liquider هاد العلوم طويل طويل بلا معنى باش نتعشاو، انا راني عييت خلاص. تسمى هكا وليت تهضروا direct direct. معليش ما نهضر direct، عباك واش دار صباح PC تاعكم قريب حرقوا قريب نطقوا، شكون زقموا؟ انا bien sûr، واحد فيكم ما يفقه في les PC. بصح معليش، انا السوق تاعكم كاع حنليكيديه، تهنى منو. عندي كريمة وكاميليا، donc نزيد نفتح لهم انستغرام بين زوج، نطلع لهم les comptes bien comme il faut، وانا نجيري les comptes، يولوا يديروا لي فيستيم، يولوا يديروا كلش، دخل دراهم على دارهم، نتوما خلاص. واش من ال PC اللي تحرق؟ صداك تاعك. تاعي؟ شكون اللي حرقو؟ هذا يا مورايا. انت تخرج ولا خديجة مرضت كي المهبول. ما عجبتنيش بزاف، تبان هذوك تاع الكوارا. Bonjour mademoiselle كامي، انا نريحها. تبريني من بعيد. وين نهضر؟ العودة. Elle est pas normale. C'est un cas grave. انا مانيش نهضر عليك ابي ومن بعد نعاود لك. صح تفضلي. Bonjour mademoiselle كامي، واش راكي؟ مع الصحة لاباس؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله. واش نقول لك؟ يا ربي يا ربي يا ربي. ايه جا هذاك ال client تاع الدواء تاع الغاز. تاع الدواء تاع الغاز. ايه وجا يحوس على ال bon commande تاعو. ايه وماشي مكاشي مشي نسيني وما كاشو مسيو امين. تسمى حاجة ما يفريها وامين ما كاشو. وين راه امين؟ وراكي حابة ديري réunion بلا امين بلا DG normal au calme. ما عادي انتم ما ديروش réunion بلا مسيو امين. لا حنا jamais درنا réunion. شغال هذا ال fauteuil. لا اسمع ما تعطينيش واحد نحطو في البيرو تاعي. En plus هذاك واش كنت نهضر دوكا، قلت c'est incroyable, c'est assorti la couleur sur le teint. صح ما فيهاش ياك. وامين ال réunion ما كاش وانت نوضي وروحي merci au revoir. ما نتقلب خير ما نتقلب. شابه راكي زفطه كامينيا. راني quoi؟ زفطه. J'espère pour toi que c'est واش راكي تقولي دوكا ماشي ها. راكي شابه معناتها راكي شابه. صح نوضي دوكا déjà faire نعيط les agents. Le bon de commande راح نبعثوه لكم par mail comme ça هكذا نكونفيرميو كلش من بعد. وإذا عاودتو تكونفيرميو على ما نديرش دوكا مسيني ومكاشي. مسيو عبد النور خي كبير كي جيت قلت لك باللي مسيو امين ما حيكون غايب. دوك حاب يقول هكذا راح ندير sans signature. تدي par email bien sûr. وهذاك le mail راح يولي لك un document officiel تسمى en attendant راح توجد ان شاء الله بربي la version papier تكون مسينيه ومكاشيه مسيو عبد النور. ما تطوليش عليا في الخلاص ماذا بيك. Jamais تاعكم تخلص واش بكي تخلص من تخلص bien sûr تخلص. مالا puisque c'est comme ça dès que نبداو ال tournage نعلمكم يومين من قبل باش هكا تدوا الكريا تاعكم. ان شاء الله. Justement monsieur ميشيل ماشي il fallait يكون حاضر هنا في la réunion. ميشيل non ميشيل عنده d'autres affaires. فاطمة الزهراء je pense que فريناها وتفاهمنا و c'est réglé. C'est bon. Alors ربيعة الجلسة مسيو عبد النور chocolat. Oui oui chocolat. لا غير تدي الحرية مسيو سليم. Ah oui merci. الله غير تدي زوج cheveux. ماشي روح انت زيد. C'est bon. تفضلوا زيد فضلك صحيت. مع السلامة. تحياتنا. فاطمة الزهراء. نخرج. هيا. Mais ça va pas. من وقتاش راكي ديري في les décisions وديري وحدك les réunions بلا ما على بالو امين مع les producteurs مع les clients؟ فهميني. انا هي l'assistante تاع مسيو امين. انت l'assistante مسيو امين؟ ساره امين على بالك؟ انا je ne suis pas au courant. Déjà المدام هي اللي قالت لي بلي كاين réunion. Mais ça va pas la tête. عبالك je suis choquée. نوضي نوضي نشوفك نوضي دوري هذه لبسه. شوفي la veste شوفي la veste اللي راهي لابسها هكذا يقابلوا الناس. هذه فيستا تصدرت بها يما بكري. يا mon ami ça va pas. Troisième livraison. ولفني livreur راح يخطبني حيتزوج بيا راح يديرهم كاع ها وانت ما درت والو. مدام. ها mademoiselle كاميليا مادموزيل كاميليا. هاكي مع le meilleur hacker في افريقيا القرش. Enchanté خويا. انا غايز داخلين انا مدام جيبت لي تشيز تاع 5000. Enchanté خويا معليش بصح كاين ليمون كاين المايونيز y a de tout. دوك نزيد نجيب لك livreur نجيبه لك c'est pas un problème. واش نحل المشكلة؟ Concentre-toi. واش راح نقول l'agent؟ ها هاي العشرة حبك jamais jamais قعد بلبسه وحده حتى دوكا avec c'est impossible. راحت لي الهضرة j'arrive plus. مدام كاميليا. Oui خويا. Relax relax، خليني نخدم. Relax. بقاي شوف غير مدام. كاع راسك. اه، نتكل عليك. C'est bon. حاجة كان صح حبيبي. Ok. M'en fous que les appels manqués, les messages, j'ai pas le temps. J'ai pas le temps parce que c'est la mort. Parce que c'est la mort. وانت تكمل حياتك complet مع les croquis حتى دير la retraite فيهم، تقعد تحت رحمه ميشيل. انا نحبك تحكم كاع les réseaux تاع داتاكوم، معناتها net média، و même temps تدي شوية مصرفه. انا اللي ما فهمتهاش تعمل بعيد هذه، غير زيدي فهميها لي bien. كيفاش بعيد بعيد؟ ما فهمتش. معناتها تخدم من الدار، télétravail، ما تعرفش نتايا؟ يا اختي خدمة normale، كملي فيها خدمة normale. Mais انت حابس؟ ها non، je pense حابس، mais tu es un élément très important، ما تفهمش، حتى واحد ما لازم يشوفك. Au fait كيفاش نفهمك؟ كي شغل زعما كش واحد يجي يحب يصابوط ال réseau تاع داتاكوم، ها غير انت اللي تفيق له. ما كاش زعما تكونوا هكا مجمعين فوق كاش PC ما فهمتوش، ولا حصلتوا في كاش logiciel، نجي انا شغل نجري هكا باتمان تاع داتاكوم، ما انا هو كلش. Mais هذا واش راني نفهم فيك من قبيله. تسمى نتفاهموا من دوك، مادام كاين هاد الشيء كاع وانا هو كلش، cachet تاعي تاع 10 ملايين ما نهضروش. ايه حصرا، نستنى يزيدو من بعد نسموه بوزيد. انا je pense نستنى شوية ايامات مع نهضر مع مسيو امين، parce que مع الحياة تاعي ماي مريضه شوية et tout ça. المهم ماشي عندي شوية les fourches. بزاف les fourches اختي. بزاف؟ قولي والله، وينك تشوف فيهم؟ منا؟ Complet. Ok، parce que انا نحب نبدا شوية نجيب لي ربنا على الحفظ. اسمع، واش رايك ندير les mèches؟ Vas-y، go for it. خرجوا. توني. قوه. Je trouve que je suis une blonde. باريس هيلتون في الجود. Non. صح. ندير شوية les lentilles. Bon، je pense. شوية les lentilles mais. اه استنى. بزاف صوالح. اه واش كاين؟ ميشيل، واش الدوسيات؟ ايه maintenant، qu'est-ce qui se passe؟ Les bons de commande، c'est bon، supprimé tout. Les bons de commande، صح، les bons de commande. Madame Camélia. Mademoiselle Camélia. Mademoiselle Camélia. Oui. يلعب مع ال requin؟ ما يلعبش، ça va pas. هكاك افريقيا. يا ودي خويا، على بالي، enchanté. C'est bon les bons de commande؟ J'ai fait la signalisation asthmatique nostalgique, c'est bon. Quoi؟ Ok، c'est pas grave، c'est pas grave. وقتاش من فضلك روح، c'est bon، يعطيك الصحة، كمل في الخدمة تاعك. Non خويا ال requin، monsieur le requin، merci، au revoir. ندير تشيز معليش؟ Oui، ودراهمك نبعثهم لك par ولا ما كاش نديهم انا. الحمد لله يا ربي، انا 2020 pour une fois خرجت عليا، ولا نديهم انا. الحمد لله. كاميليا، I am the queen. انا خرجت عليا 2020، بعد ما خرج على انا de 2020. سنة سعيدة، 2020 سنة سعيدة. نا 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 باغي نتزوج فاطمة، نا نا نا. Bonjour. Bonjour Sarah. كي شفت ال message تاعك à 2h du matin حسبتي genre retard، ماشي انا. اي بصح قلت لك انا على 7:30، ما ساعش شحال راهي؟ 8 غير 20. 5 دقائق ما فيها والو. 10 دقائق وانا اللي نديسيدي لا فيها والو ولا لا لا، وانت علمي بلي le temps c'est de l'argent. صح، تقولي لي quel mail je dois supprimer كي يلحق؟ اسمعي، supprimer ال mail تاع ابي برود قبل ما تطلع لي هذيك فاطمه. بصح ابي برود déjà لحقهم bon de commande. اه واش دخلك؟ C'est pas ton problème نلحقهم ولا لا لا. ديري واش قلت لك، tu supprimes. واسمعي، les appels ما تجوزيهمش كيما وصيتك، اخزري فيها كيما وصيتك صح؟ D'accord. صحة. بصح n'oublie pas ta promesse. اه money don't care. Désolée, bonjour mademoiselle Sarah. Bonjour، ريحي ريحي. كي بكرتي يا بن عمي اليوم؟ اقسم بالله انا خرجت على 5 تاع الصباح من الدار وهذا وين لحقت. انا 5:30 كنت مازالني راكده. À Apparemment درتي trajet. او رحله فرتك ماهيش غير في الدور اختي. معليش خليني انا je réponds. ايه. Allô oui كريمة. Vas-y فوتي. معليش تخليني وحدي في التليفون ليا باش نهضر à l'aise. ايه عشقاو. Oui انا هي مدموزيل عنباوي. اليوم يلحق ال bon de commande sinon demain. D'accord, merci, au revoir.